Cette vidéo parle autour des phases électriques d'un condensateur. نحن سبق وحكينا عن الكاركتيرستيك للكوندنساتور والانرجي emmagasinée dans un condensateur chargé électriquement. حسب قديش قيمة الشارج بقلب الكوندنساتور بتكون قيمة الانرجي emmagasinée. أنا إذا جبت كوندنساتور وضعته بقلب سيركوي إلكتريك في جي بي اف. الجي بي اف خلينا نشوفه قبل. شو هو الجي بي اف؟ هو سورس دو تونسيون الكتريك بيعطيني بانترفال دو تون محدود تري كور، يعني بقيمه كونستانت تونسيون بتكون كانه بالطاريه، يعني كانه عم يلعب دور بالطاريه فتره من الوقت، بيرجع فتره ثانيه من الوقت بيعطيني تونسيون نول. هذا الجنراتور اباس فريكونس خلينا نشوفه سوا بالسيركوي ار سي هون فار لو كور. سي لي جي بي اف ici observez. هيدا اوسيوسكوب، هذا الاكران الاوسيوسكوب، وهذا البوتون على الانترفاس تاع الاوسيوسكوب، وهيدا الجي بي اف. الجي بي اف كسورس دي تونسيون الكتريك الترناتيف، هون بيعطيني تونسيون سينوزويدال، هون فيني اخذ سينيال ريكتانجولير، هون فيني اخذ سينيال كاري. هالسينيال كاري خلينا نرجع لهون. اذا السينيال كاري بالسيركوي اللي عندي هون مرة إذا يو جي بتكون إيجال أو، خلينا نكتبها هون يو جي يو أو بون جينيراتور إيجال أو. فترة من الوقت هي خلال تي أنتر 0 و تي سور 2، نصف بريود لأنها هي سينيال بيريوديك. وبالفترة الثانية هون بالديشارج اللي حنحكي عنها حتكون اليو جي صارت إيجال 0، يعني معناتها الجينيراتور كأنه فيل دي كونكسيون بالسيركوي. ماشي؟ طيب إذا بالفترة الأولى اللي بيكون عندي اي جي ولا إيسي اي جي إيجال أو، بيكون عندي كأنه بالطارية، يعني كأنه في عندي هيك، بس فيني أرسم السيركوي بهالشكل هيدا، إنه هون بلس وهون موان. هلا وهيدا الكوندنساتور وهيدا ريزيستانس à utiliser dans le circuit الكوندنساتور. هالحالة بيكون الكورون اجى بهالشكل السيركوي لحتى اليو سي اللي هي ايفولي افيك لو طون، ايفولي كوم سا كوم انديك سو جراف حتى توصل للكونستانت. اما الانتونسيتي دو كورون، الانتونسيتي دو كورون اللي هي الايماج لليو ار، انتم بتعرفوا انه يو ار، انتبهوا لي هون يو ار ايجال ار اي حسب الودوم، صحيح؟ فشو اللي بيصير يو ار حيصير لمين؟ للكورون او العكس، لانه هن بروبورسيونيل. يعني معناتها انا si on visualise la tension UR comment évolue-t-elle, comment évolue cette tension، معناتها ça c'est le même pour l'intensité du courant. نفس الشيء الانتنسيتي du courant. فالانتنسيتي du courant حلاحظها انها هي حتنزل لحتى تصير زيرو، بس الكوندنساتور se charge complètement. بالنسبه للديشارج اليو سي بتكون ايجال او. اصبح هذا هون فيل دي كونكسيون، يعني فيني الغي للجنراتور اباس فريكونس بالديشارج، صار عباره عن فيل دي كونكسيون. فصارت الكوندنساتور شو بده يعطي؟ بده يعطي كورون الكتريك منين؟ من جهه البلس لجهه الموا، معناتها الكورون حيصير في سونس كونترير عن السونس بريسيدون. ماشي؟ عشان هيك حشوف الكورون كمان حيقل بالسيركوي، بس حيقل بسونس كونترير. يعني اذا شفته قبل، اذا شفت شوفوا الجراف هون، هلا بنشوفه على حال بشكل انيمي. انتبهوا لي هون، هيدا الكورون اي التون بحاله الفاز ديشارج المفروض الاي تقل من فالور كانت عليه بالاول. اول ما سكرت انتربتور حتقل الانتنسيتي لتصير زيرو. ماشي؟ ترجع بعدين اذا هون اكس دو طون هون كبروا، ترجع الانتنسيتي كمان بتقل، هون كمان بتقل، هون زيرو، لان عم تروح للزيرو بس موجوده تحت الاكس دو طون، معناتها الاي نيجاتيف. هون الاي نيجاتيف، هون الاي بوزيتيف. شايفين الكور؟ فالانتنسيتي اذا هون كمان عم تقل لانها رايحه لقيمه زيرو، وهون كمان الانتنسيتي ديميني لانها
رايحه لقيمه زيرو. بس هون الفرق انه هون السنس للكورون باتجاه، هون السنس للكورون عكس اتجاهه، كونه هون الكوندنساتور صار هو اللي عم يعطي courant électrique dans le circuit. Allons voir ça avec cette phase de charge. Cliquez ici. هلا هون هذا الجنراتور، هلا هذا بحاله اللي عم يعطي يو جي ايجال جي هون، هذا الكوندنساتور، السنس للكورون حيكون بهالشكل. On va voir comment le condensateur se charge progressivement. Observez, progressivement. شايفين كيف التنسيون ici عم تزيد؟ إذا كمان رجعنا شفناها من جديد هون للانيماسيون كيف اليو سي شوي شوي هون بروغريسيفمون لوصلت لفالور ليميت، وهون الانتنسيتي نزلت. أول ما سكرت انتربتور كان إلها فالور كبير، قلت الانتنسيتي حتى صارت زيرو. خلينا نشوفها من جديد. كيف لاحظوا؟ هاي يو سي وهذا الكورون يمين. بحالة الفاز دو ديشارج، بالديشارج حتكون الكوندنساتور هو اللي حيعطي، ما عاد في إلي جنراتور، كأنه صار الديشارج حيعطي هو، الكوندنساتور حيعطي هو الكورون بقلب دون سي سيركوي. فوالا شوف التونسيون يو سي كيف قلت، تونسيون يو سي ديمينو، والكورون اي كمان ديمينو، كمان كورون اي ديمينو بس ابسوليومون يعني بدون سينيموا، فراح من الانتنسيتي من فالور كبير راح لفالور زيرو. مرسوم الكورب مثل ما قلنا من تحت لانه السنس للكورون اختلف عن السنس بريسيدون. هذا اذا الفيديو بيحكي عن هالموضوعين، فاز ديشارج وفاز دو ديشارج. بيبقى عندنا نحكي تيوريكمون، نعمل ايتود تيوريك لانه نبرهن بانه اليو سي فعلا évolue comme ça dans la phase de charge, ou UC évolue comme ça dans le cas de décharge. théoriquement حنبرهنهم بالفيديو التالت ان شاء الله.